السلام عليكم مشاهدي الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم في قناة نيزو كيتشن. الفيديو ديال اليوم فهو عبارة عن انيفرسير ديال ولدي ادم. كملت 8 سنين. دونك هادو لي كاتو كلشي مصاوب في الدار، كاين كاتو كلاسي، كاتو ديزاين تيم باتمان، لي ماغنوم، لي بوب كيك، لي سابلي. دونك بقاو معايا في هاد لا فيديو باش تشوفوا جميع التفاصيل كيفاش حضرت هاد لي كاتو وهادشي كامل. وكذلك ما تنسوش الا كنتو اول مره كتزوروا القناه انكم تدعموني بلي لايك ديالكم ولي كومونتير، وكذلك تابوناو في لاشين ديالي باش توصلوا بالجديد دائما. عندي هادو في لي سالي اللي ما بقاش لي الوقت باش غادي نصور لا فيديو، ان شاء الله غادي نصورها لكم بروشينمون. دونك بقاو معايا في هاد لا فيديو باش تشوفوا جميع التفاصيل ديال التحضير ديال لانيفرسير ديال ولدي ادم. فاول حاجه غادي نبداو بها غادي نحضروا الصابلي بيرسوناليزي تيم باتمان كي قلت لكم. دونك عندي الزبده وعندي الطحين، عندي سكر كلاصي وفاني وبيضه ونص كاس زيت. دونك المقادير غنخليوها لكم مضبوطه في صندوق الوصف، فبقاو معايا. دونك هنا كندير الزبده اللي كتكون بدرجه المطبخ، كنزيد عليها سكر كلاصي والفاني وكنخدمهم مزيان كيف كتشوفوا. دونك حتى كتولي عندنا بحال اون بوماد. ابخي عاد كنضيفوا العناصر الاخر. دونك كي كتشوفوا جات على هذا الشكل هذا. دونك دابا غادي نبدا نخدم الصابلي ديالي والطحين. كيف قلت لكم ديما الصابلي كيتخدم مزيان كتضيفوا الطحين بشويه بشويه، كنخدموه فقط بالاصابع ماشي كنعجنوه بحال كنعجنوا العجينه. من بعد ما تعجنات ليا فانا غادي نخليها على الاقل واحد 6 ساعات او ليله كامله في الثلاجه. دونك الان كنبدا نطلق في العجينه ديالي. غادي ناخذ طبعا دونك درت هذا المدور. دونك كي كتشوفوا كنكمل تقطع ديال الصابلي كامل. والان غادي ندخلوه الفران يطيب. وهادو لي ماغنوم ولي بوب كيك مره اخرى غادي نبارطاجي معكم لا فيديو ديال كيفاش كنخدمهم. ما بقاش ليا الوقت كيف كتعرفوا، ما يمكنش تخدم كل شيء في دقه واحده. دابا غنبدا في لا ديكوراسيون ديال باش غادي نلصق لي صابلي.
غادي نحضر المولي كيك ديالي. دونك عندي هنا 4 البيضات يكونوا بدرجة المطبخ، وعندي الحليب والزيت. انا غنخلي لكم مقادير مضبوطه في صندوق الوصف. هكا كنخاف نغلط في شي حاجه، من الاحسن نخليها لكم مضبوطه في صندوق الوصف. عندي الطحين، 2 خمارات سنيده و2 فاني. غندير البيض في اناء، وغنطربو مزيان حتى كيطلع. كندير ليه قبيصات الملح، وعاد من بعد من كيولي بيض بحال هكا كنبدا نزيد له شويه بشويه سنيده. بالنسبه للطحين والحليب كنبدا نضيف بجوجهم بدقه واحده. دونك كندير شويه ديال الحليب حتى كيضرب مزيان، وكنزيد عليه شويه ديال الطحين، وكنبقى بحال هكا حتى كنكمل الخليط كامل. دونك كي كتشوفوا بشويه بشويه، دونك شويه طحين شويه حليب حتى كنكمل الخليط ديالي كامل. دابا غندوزو للكاناش مونتي باش غادي نغلف الكيك ديالي من بعد ما كيبات ليله كامله. دونك عندي 400 غرام ديال الشوكولا اونغوبي. خذوا اقبال، فهي كتجي بنينه فريمون، كتجي زوينه في هاد الكاناش. كنضيف عليها 200 مل ديال لا كريم ليكيد اللي كتكون غلات مزيان، وكنبيتها ليله كامله في الثلاجه حتى الغد لي ونخدم بها. كنضيف ليها 200 مل ديال لا كريم ليكيد بارده، تكون بارده. الان غادي ندوز دابا باش غادي نعمر الكيك ديزاين ديالي. دونك عندي لي بيبيت شوكولا، عندي اوريو، عندي اوريو مطحون اللي غادي نزيدو على الكريم. انا هنايا طربت 1 لتر ديال الكريم ليكيد، خدمت بهولالا. وعندي دونك غادي نضيف على غنضيف اوريو اللي طحنت من مزيان، غنضيفو على لا كريم كيجي على هاد الشكل، وغنديرو في لي بوش. وغادي نبدا دابا نمونطي في الكيك. دونك اول حاجه كنديروها لا كريم، كنديروا عليها لي بيبيت شوكولا والاوريو اللي غير فرتو غير بايدي بحال هكا. كنكمل حتى كنكمل الطبقات ديالي. تقريبا هنايا عندي 4 ديال القطع ديال الكيك جينواز اولا المولي كيك.
انا غندوز نبريباري الكاطو كلاصي. دونك عندي جينواز، اي جينواز كتخدموا بها، وعندي هنايا طبقه لي كروكونط فيها اللوز، اللوز مهرمش، الفيوتشين البخاليني وشوكولا نوار. وهنا عندي لاموس وشوكولا اللي خدمت. وهنا عندي هاد القهوه مع سنيده اللي غنسقي بها لا جينواز. دونك كنسقي لا جينواز مزيان، خاصها تسقى مزيان باش ما تجيش ناشفه. فبالنسبه لهاد لي كاطو فكيباتو في الثلاجه ليله كامله. دونك خدمتهم بجوج، لا الكاطو ديزاين لا هاد الكاطو بيتهم في الثلاجه حتى لغد لي وغادي نخدم بهم نغلفهم. بالنسبه للكلاصاج فانا غادي نخلي لكم مقادير مضبوطه في صندوق الوصف. فعندي جيلاتين، الكاكاو، السنيده، الماء. فغادي نخلي لكم الكاكاو نوار ولا كريم ليكيد. غنخلي لكم المقادير مضبوطه في صندوق الوصف. دابا غادي نبدا في التحضيرات ديال البوفيه ديال لانيفرسير والزواق وداكشي. انا خديت لي شابو على حساب البنات والولاد اللي عندي، الكيسان، الناب، لي سيرفيات والطبيصلات والفرشيطات. وعندي هنايا هادوك اللي كيتنفخوا هابي بيرثداي. هنا خديت لي بونبون شوكولا ولي سوسات وداكشي. غادي نعمرهم في هادو ديال لي ميني كيك. غادي نعمرهم وغادي اونباليهم ونحطهم بحال دي كادو للوليدات اللي غادي يجيو. هنايا فانا وجدت ديجا لا طابل وبديت نديكوري هادشي. ما بقاش لي الوقت باش غادي نصور لكم جميع التفاصيل. بقاو معايا باش تشوفوا البوفيه فينال. انا جبت الكلون باش ينشطوا الوليدات. المره الجايه ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم بزاف. دونك مبقاش ليا الوقت باش غادي نصور لكم الكاطو كيفاش غلفتو، وكذلك لي صالي ما بقاش ليا الوقت. ولكن غندير فيديو خاص ان شاء الله. غندير سلسله ديال الكاطو ديزاين من بعد ما انايا غنتعلم لها انا مزيان، باسكو سي لا دوزيام فوا اللي غادي نصاوب كاطو ديزاين. وكذلك لي صالي غادي نحاول انني كل مره نبارطاجي معكم بشكل. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم ونكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. وما تنساوش الا كنتوا اول مره كتزوروا القناه انكم تدعموني وتبارطاجيو هاد لا فيديو مع العائله والاصدقاء. وشكرا.